ازيكم عاملين ايه؟ امبارح كنت سمعت لايف عن ناس محترمه بتتكلم عن الحب والجفاف العاطفي. ناس راقيه جدا، ايه المستوى ده؟ يعني ناس حلوين قوي. فكرت ساعتها في مشكله كانت جات لي من واحده بتقول لي: يا غاده، انا مره كلمت جوزي قلت له: هو انت مش هتقول لي كلمه حلوه؟ مفيش مره قلت لي فيها كلمه حلوه؟ لانه فعلا ما بيقولش كلمه حلوه بقى، يعني مش بيقولها ازيك، مش بيقولها وحشتيني. لو رد عليها في التليفون بيقول لها: ايه عايزه ايه كده. تصوروا بقى وتخيلوا الرد بتاع الراجل ده كان ايه. جوزها قال لها: والله العظيم انه هو هيعيش ويموت ومش هيقول لها كلمه حلوه. الله، الله، يا سلام عليك، ايه الجمال ده! الناس دي مش عارفه بتفكر ازاي او بتتخيل ايه في دماغها. وكان حجته: انت عايزاني يقولوا عليا راجل مراته ماشيه. يا سلام، الكلمة الحلوة دي بقت رجل مراته ماشياه. بتقولي: يا غادة، والله جوزي ده لما بيتكلم مع حد من زملائه في الشغل، ستات يعني، ما بيصبحش عليها الا يقول لها صباح الخير يا جميل. فانا نفسي غيرت من ان هو ممكن يتكلم مع حد يقول لها صباح الخير يا جميل، ازيك، عامله ايه، انتي وحشاني. وجا عندي انا اللي هو مراته حلاله بيقول لي: والله ما هقول لك كلمه حلوه لحد ما اموت. طب يا جماعة، احنا جايين الدنيا دي مش جايين كده هباء منصورة. احنا جايين عشان نطبق سنة الله على الأرض. وبعدين عندنا كده كشف حساب، كل حاجة هنعملها هتتدون فيه، وهنطلع بقى نحاسب على الفاتورة فوق. زوجاتكم اتقوا الله فيهم. والغرابه بقى ان الست اللي بتحكي لي المشكله دي بتقول، يعني مش هي بتقول لي، انا عارفه عنها ان هي بتتقي الله، بتربي اولادها احسن تربيه، محترمه جدا. فما فيش عندها اوبشن التاني اللي هو يعني الشيطان بقى يدخل بقى. هو جوزها بقى يعني ايه؟ من اعوان الشيطان بتاعت بالانس، اللي هو انا مش هقول لك كلمه حلوه. آه، الجن بقى، شيطان الجن بقى يخش بقى في الحركه دي، لانه احسن حاجه عنده ان هو يفسد حياه زوجيه او يخرب حياه زوجيه. احسن من حاجات كتيره، احسن من ما يخلي حد يكذب، يسرق، يزني، والعياذ بالله. لا، هو الحياه الزوجيه دي لو هو فلح انه يفسدها، خلاص الدنيا كلها هتبوظ. وكده هو قام بدوره صح. في ستات يعني بيدخل لهم الشيطان يقول لهم: اه، جوزك بيعاملك اسوأ معامله وبيقول لك مش هقول لك كلمه حلوه، و وشايفاه بيوزع ابتسامات وضحك وكلام حلو على ستات تانية غيرك. فرصتك، يلا بقى، انت مش هتعملي حاجه غلط، مش هتعملي حاجه غلط. احنا ما بنعملش حاجه غلط. والشيطان بقى يخش كده لبعض السيدات، يوهمها بقى، يقول لها ايه: احنا مش هنعمل الكبائر. طيب عارفين الكبائر اللي هي الزنا والعياذ بالله. احنا هنعمل حاجات بسيطه، يعني نرد على رساله اذر، نتبسم كده. كان في جار عارف ان احنا في مشاكل بيننا وبين بينك وبين جوزك، فبيبص لك كده نظرات استعطاف كده، تبادلي نفس النظرات، وخدي لك مكالمه كده ترفع عندك هرمون السعاده. طالما جوزك بقى مش ناوي بقى، بيقول لك هيعيش ويموت مش هيقول لك كلمه حلوه، ده خلاص، ده انت نهايتك يعني. فيخش لها الشيطان من الناحيه دي. وده هو دخلة الشيطان اللي هي ايه؟ في الصميم. والحمد لله، الحمد لله ان الستات ازواجها ما بيكونوش سويين نفسيا بالمنظر ده. بتلاقي الست دي بتتقي ربنا جدا وتحافظ على بيتها، لان هي خلاص جوزها اللي مش هيقول لها كلمه حلوه ده عطاها مفتاح. خدي مفتاحك، خدتي مفتاحك انت. عارفه مفتاحك ايه؟ مفتاحك للجنه، بصبرك، بالتزامك، يعني تقوى الله. فاتقوا الله في زوجاتكم. اما جوزك ده فرجل لئيم، عشان هو بيهينك، وما هانهن الا لئيم. صباحكم زي العسل. انا غادة وبتمنى لكم السعادة.